جا بغى يحل ديك المجر باش يلقى زعما شي حصيصه كبيره، ولكن غيتفاجئ، غيحل ما غيلقى حتى حاجه. كيفاش؟ ما علاش؟ ال part الاولى، اللي ما شافش ال part الاولى، قال له فين هما الفلوس اللي هنا وكذا، علاش؟ قال له هي تعيط لولدها، عيطات لولدها قالت له اجي اجي وري لبابا كيفاش كتخدم ديك الخزنة السحريه، وريه كيفاش كتخدم. ها هو غيمشي الولد يدور الدورة من لهيه وغادي يحط البزطام ديال باه داخل الخزنه، يعني كيدوز من تحت ديال الخزنة وغيحط البزطام. عرف باللي دوك الفلوس كاملين راه ديالو، دوك الفلوس كاملين. قالت لي كيفاش البزطام ديالي هذا؟ واش البزطام ديالي اش كيدير هنا كذا ما كذا؟ قالت لي دابا عرفتي دابا كيفاش كتخدم هاد الخزنة السحريه؟ قال لها ما تقوليش لي بلي كنتي مطلعاها عليا انت والولد. قال له مطلعاها عليك باش تعرف فعلا باللي الشقة ديال الدار راه حتى هو خدمة، راه فعلا خدمة، وبلي العيالات راه كيضربوا تماره في الديور، الرجال راه ما كيحسوش بهاد المسالة هادي، ولكن راه المراة مسكينه راه كتضرب تماره منين كتفيق في الصباح وهي كتجمع في الدار وطيب الغداء وتغسل المواعن وتغسل الدنيا كاملة كتغسلها، انت كتجي كتلقى كلشي.